السلام عليكم الاخوان. كان سبق لي درت واحد الفيديو دويت فيه على دوك الناس اللي كيبقاو يتبعوا سيارة الاسعاف من اللور، هما لا علاقة لهم بالعائله، يعني لا علاقة لهم بالمريض، كيديروا السينيلات بربعه وكيبقاو غاديين مورا سيارة الاسعاف. ناضوا شي ناس قال لي لا حكا واخا يتبعوك ماشي مشكل، انت سوق، يعني الناس اللي تابعينك من اللور ما كيشكلوا عليك حتى شي خطر. اجي نشرح لكم الخطر اللي كيكون هنا. شوف اغلب سيارات الاسعاف شنو كيكون، يعني مورا هذا الباب اللي كيكون هنا كيكون دائما الرجلين ديال المريض، كيكون المريض كيدير الراس ديالو ليه وكيكونوا الرجلين ديالو هنا. يعني اي اصطدام غادي يجي في l'ambulance من اللور دائما كيكونوا الرجلين ديال المصاب هنايا، يعني ماشي بحال الطوموبيل العادي، يعني الناس اللي هنا دائما معرضين للخطر. وثانيا اغلب سيارات الاسعاف كيكونوا فيهم هادو قراعي les bouteilles ديال الاكسجين، كيكونوا فيهم جوج، كتكون فيهم وحده هنايا وكتكون عاوتاني وحده هنا. يعني كندوي لك على غالبا، ماشي على هذه بالضبط، غالبا كيكونوا فيهم جوج، كيكونوا كبار، كتكون وحده هنايا وكتكون وحده عاوتاني هنايا كتكون كبيرة. يعني وكيف ما عارفين القرعة ديال الاكسجين يعني كيكون فيها واحد ال pression اللي مجهد بزاف، كيف ما كتشوف عندنا هنايا. شوف شفتي دابا هذه عامرة، يعني هنا الا وقع الله يحفظ شي حادثه وتفرقع هاد الراس ديالها ولا شي حاجة، راه كتولي هاد ال bouteille راه كتولي خطر، يعني كتولي قابله للطيران كيف ما كنقول، يعني ماشي يعني واحد يعني قابله للاشتعال، وانما يعني ممكن تشوفوا الفيديوهات ديال القراعه ديال الاكسجين فاش كيطيحوا شنو كيوقع لهم، كتشوفوهم كيطيروا في السماء وداكشي، يعني كتولي بحال الشكل ديال الصاروخ. هادشي علاش كنقولوا للناس l'ambulance عمرك تتبعها من اللور، واخا تكون من عائلة المريض حاول تفادى هذا الامر. كيمشي واحد كيمشي ديما هنا l'infirmier مقابل المريض، وكيمشي واحد مع المريض كيمشي حدا l'ambulance، باش كيوصل تما كيتكلف به في المستشفى بداك الشيء ديالو. اما بالنسبة للعائلة ديال المريض ماشي مشكل اللي لحقوا عليه وقت ما وصلوا على سيارة الاسعاف. تحياتي لكم الاخوان وشكرا.